bonjour، شو بتعمل انت هون؟ نحن بنعمل ال ice roll، بوظة على المشاحيط. يلا خليني فرجيك. يلا فرجينا، يلا. يلا ثواني بس. شو بدك تعملنا هلا؟ بوينو مع نيوتيلا. يلا. بدون ما يقول انا ما سالت بعدهم، ليل عبد اللطيف. يلا حنبلش بالبوينو. اكيد extra نيوتيلا بدكم اياها. ايوه. وهيدي live station دغري بتصير بوزه، خلال 3 دقائق بتكون صارت بوزه. بنحط في قلبها ال flavors اللي بدنا اياهم، عندنا ملكا، عندنا اوريو، عندنا بوينو، عندنا كندر عادي. 3 ايام بلا اكل. هلا شو عم نزيد؟ هلا عم نزيد الصوص تبعنا، هو عبارة عن حليب وال mix تبعنا. اكيد خلطه سرية ما فينا نقول نصرح عنها. ايه طبعا، هي سر المصلحة. اكيد. صارت بوزة. شو صار هلا؟ هلا صارت بوزة، جلدت. صارت حرارتها minus 30 تقريبا. يا وسام، مالك وسام؟ Thank you. Chocolate syrup او فلاس؟ Strawberry او chocolate؟ Chocolate او strawberry؟ Chocolate او strawberry. هلا ستات ال beauty ركزوا مع مايك، زيت، بندورة، بصل. هيدي بوزة live station. اطيب بوزة معقول تروح. بهار، بهار، بهار. مدام بهار، شو نحط اللوبيا؟ بهار حلو زقفولة. وهيك بتكون صارت معنا بوزة بعد ما قصت بكل. هلا لتستوي اللوبيا اكثر شو بنعمل؟ بنغطيها مدام؟ بنغطي اللوبيا لتستوي؟ اكيد.